والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. في الحقيقة السؤال في آخره لا يجب أن يطرح عليه، لأن الذي انتفض ضد هذه القناة التي أطهر فمي عن ذكر اسمها إنما هو الشعب كله بكل أطيافه، حتى الذي لا يصلي انتفض ضد هذه القناة، حتى الذي لا يوافقنا المنهج أو الرأي أو الفكر انتفض ضد هذه القناة. فالانتفاضة عامة ليست خاصة، وليست أمام مقر نسمة أو في المركب الجامعي فقط، وإنما على كامل البلاد التونسية. وأظن إذا كانت الأخبار أو القنوات الإعلامية لا تتابع ما يحدث، فعلى الفيسبوك هناك أفلام كثيرة جدا من جميع المناطق تبين أن هذا الشعب متمسك بهويته الإسلامية، وأنها متجذرة فيه حتى وإن ابتعد نوعا ما عن دينه، إلا أنه في داخله لا زال متشبثا بهذا الدين. هذه الأحداث التي صاحبت هذا الحراك ليست وليدة اللحظة وليست وليدة اليوم. الصراع بين الكفر والإيمان هو صراع أزلي، وهذا الصراع يخبو فترة ثم يطفو. هذا الصراع كان موجود في عهد الطاغوت بن علي، إلا أنه كان شبه مخفي، لأنه كان يتداول على أوراق الصحف، ونحن نعلم أننا شعب لا يقرأ من الصحيفة إلا الأخبار الرياضية، لا يتابع الصفحات الأدبية ولا الثقافية ولا ما يتحدث هؤلاء الذين أسميهم الزنادقة المعاصرون عن الدين ومحاربتهم للدين، الطالبي وغيره. وإن كنت لا أحب أن أذكر اسم هذا المخرف، هذا الزنديق، ولا يوسف الزنديق الذي سمي صديقا وهو من أكبر الكاذبين كلهم، وألف يوسف وغيرها. قليل من الشعب التونسي من يتابع مثل هذه الأخبار. لما جاءت غضبة هذا الشعب على هذا الطاغوت وفر الطاغوت، اشرأبت أعناق الكفر والزندقة في هذه البلاد. وأنا كنت أيامها لازلت في السجن، وكنت أتابع القنوات التونسية، منها تونس 7 التي أصبحت فيما بعد باسم مزيف تتوجه به للناس، يأتون بأسماء لأناس يحاربون عقائد هذا المجتمع، عقائد هذا الشعب الذي حورب في دينه لمدة عقود طويلة، على رأسهم الطالبي. وأنا في السجن كنت أستمع إليه وهو يهين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يصف عمر بالدكتاتورية ويهين عثمان رضي الله عنه، وكنت أسمعها في الأيام الأولى بعد هروب بن علي. ثم تتالت الحملة على الإسلام إلى أن بلغت ذروتها بالسب على أم المؤمنين عائشة، بالاعتداء على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، بالتشكيك في الشريعة الإسلامية، بل وبتهوينها وتحقيرها. ثم طال التعدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنتم تعلمون الأحداث وتعلمون أين طال التعدي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قبل ما يأتي هذا الفيلم الكرتوني الخبيث الذي بثته هذه القناة الخبيثة الصهيونية، قبلها بليلة جاءوا بتلك الداعية التي تشكك بأن القرآن وحي منزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالعملية ليست وليدة هذه اللحظة، هي وليدة تراكمات. ردود فعل الشعب كانت في المستوى طوال هذه الفترة. لم يلجأ الشعب إلى ممارسة العنف، لم يلجأ إلى ردة الفعل التي تحسب ضده حتى يسمى أو يوصم بالإرهاب، ولم يكن فصيل واحد هو من ينافق. صحيح الشباب الذي يسمونه الشباب الإرهابي أو الشباب الخارج من السجون أو الشباب الجهادي أو السلفية الجهادية، صحيح دائما هم تجدهم في الواجهة. ليش؟ لأنهم دائما هم يقدمون أنفسهم على أكفهم دفاعا على هذا الدين، فهم الذين يظهرون في الواجهة، ولكن الإعلام لا يركز إلا عليهم ولا ينظر إلى غيرهم من اللواتي. أخواتنا اللواتي لا يرتدين الحجاب. أنت تكلمت معي قبل أن نبدأ الحوار عن حادثة أفريكارت،
أفريكارت من الذي ذهب إلى السينما ومن الذي كسر الزجاج حتى صار فيما بعد صارت قضية كبيرة؟ من؟ وأنا أقدم لهم تحية لأنهم لا زالوا يكررونها إلى اليوم. فراج النادي الإفريقي وفراج الترجي يومها كانوا يلعبون الكرة من ملعب رادس مباشرة إلى أفريكارت، ولو رأيت الصور التي نزلت لرأيت لباس النادي الإفريقي ولباس الترجي الرياضي. نساء لا يرتدين الحجاب، شباب أغلبهم ليست لهم لحى، بل هناك من خرج من الخمارات وجاء ليعترض على نشر هذا الفيلم، وكذلك تتكرر الصور. لكن عندما يظهر إنسان ملتحي متمسك بدينه ملتزم يسمونه في هذه القناة متعصب، يتعصب لماذا؟ هل يتعصب لباطل أم يتعصب لحق؟ هل يتعصب لدينه أم يتعصب للكفر والإلحاد؟ إذن فهذه الأحداث كلها نتيجة عمل ممنهج منذ هروب بن علي إلى يومنا هذا، ولا زلت ستسمع أكثر من ذلك. هذا مدير القناة، هذا الدعي الذي يأتي مباشرة يوم الأحداث ماذا يصرح؟ يقول نحن تخلصنا من دكتاتورية بن علي لتأتينا الدكتاتورية هؤلاء. لكنه اعتذر في الأيام جيد. أنا أسائلك كيف اعتذر؟ ربما يكون أنا نطرح السؤال هنا. لا، السؤال أيضا الكلام أخذ وعطاء. أنا أسألك كيف اعتذر؟ هل أنت كصحفي أو كإنسان مراقب محايد هل تقبل اعتذاره؟ قبل ليلة يصعد يتحدى الشعب المسلم ويتحدى هويته ويصفه من يقوم أنه هؤلاء ضد دكتاتورية ضد الحريات، وأنه سيناضل وإلى غير ذلك. ثم لما رأى الهبة القوية للشعب من الشمال إلى الجنوب، رأى قوة هذا الشعب وتماسكه، رأى أن القضية ليست قضية سلفيين، رأى كذبه، لم يأتوا بصورة واحدة لعنف، لم يجد أي دليل ليثبت العنف على من ذهبوا إلى هذه القناة. بل أكثر من ذلك، من الذي وقف أمام القناة لمدة طويلة وتكلم؟ لا يوجد فيهم واحد ملتحي، لا يوجد فيهم واحد لابس لقميص. أين هذا العنف؟ حتى لما أرادوا بعد ليلة أن يثبتوا أن هؤلاء الذين ألقي عليهم القبض معهم سيوف ومعهم، لم يجدوا شيئا. واحد معه موسى بهذا الحجم، هل بهذا الحجم سيدمر قناة وسيحرق قناة؟ ثم ثانيا، لماذا يستغبون هذا الشعب؟ من أراد أن يدمر هذه القناة يذهب بلحيته ويذهب بقميصه. من أراد أن يفجرها ألا يأخذ استعداداته؟ ومن أراد أن يحرقها أينما في عديد المناطق، في بوزيد في غيرها آلاف مؤلفة اجتمعت. اجتماع المسلمين وعودتهم إلى الدين يغيظ هؤلاء، فلذلك يريدوا أن يستفزونا، وهذا دليل على ضعفهم وعلى أنهم سيأتيهم غضب الله. ونسأل الله أن يكون بأيدي المسلمين لا بأيدي هذه الحكومة العميلة، هذه الحكومة التي تدعي الإسلام. أنا أقول للسبسي المخرف وغيره من هؤلاء الذين يمسكون بالحكم من أزلام بن علي، إن كنتم حقا تدعون نسبتكم للإسلام فلماذا لم تغضبوا لربكم الذي تدعون الانتساب إليه؟ أقول للمفتي المفتري هذا البطيخ، أين أنت؟ أين موقفك من الاعتداء على ربك الذي تدعي أنه ربك وأنت في موقع توقع فيه عن ربك؟ أيها الخبيث البطيخ، أقول لك والله ثم والله إنك أكثر شرا من هذا المسؤول على هذه القناة، لأنك ترى الكفر وترى الاعتداء على دين الله بل على ذات الله، وأنت مطأطئ رأسك لا ترفعه إلا لتنظر هل هلال رمضان أم أفل. هذه وظيفتك أيها الخبيث. ثم أقول لذلك العربيد الذي أصدر منشورا عن وزارة الشؤون الدينية، أقول له هذا العربيد السكير، أغلق فمك ولا تتكلم عن كل ما يدور في هذه البلاد ويمس الدين، لأنك أنت من أكابر أعداء هذا الدين. أنت ومن معك في هذه الوزارة العميلة لم تغضبوا لربكم وغضبتم للعنف الذي يمارس على هذه القناة.
الغير موجود أصلا، وأتحدى أي إنسان أن يأتيني بعنف مورس على هذه القناة. واحدة بواحدة. بالنسبة جميعا الحركات الإسلامية كلها في تونس، سواء النهضة سواء التحرير بالضبط. أستاذ سيف، نحب نعرف أين نقاط الاختلاف؟ الحديث عن نقاط الاختلاف حديث طويل وطويل جدا، ليس هذا مجاله لقاء صحفيا، ولكن بالنسبة لنا النهضة أو التحرير أو غيرهم نتفق معهم في أشياء ونختلف معهم في أشياء، وسنة الاختلاف هذه سنة قدرية كتبها الله على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. نختلف في كثير من الأشياء لا نوافقهم عليها، لكنهم يبقوا في العموم إخوانا لنا، ننصحهم، نوجه لهم النصيحة، ندعوهم إلى أن يراجعوا أنفسهم في قضايا كثيرة. وهذا يعني بذلك أنكم ستدعمون حركة النهضة في الانتخابات القادمة؟ لا، النهضة، إخواننا في النهضة يعرفون موقفنا من الانتخابات، يعرفون موقفنا الرافض للانتخابات، ولذلك هم لا يطلبون منا أن ندعمهم أو أن نوافقهم أو أن نكون سندا لهم، هم يعرفون مواقفنا. وأنت تقريبا قبل مدة أجريت حوارا مع قادتهم وبينوا لكم أننا نجالسهم، وبينوا لكم أننا على خلاف معهم في هذه المسألة، خاصة في مسألة الديمقراطية والانتخابات. فنحن نخالفهم ولا نساندهم في هذه المسألة، سواء النهضة سواء غيرها، بغض الطرف عن المسميات. أي إنسان حتى لو رأيته يتكلم بكلام وتقدم الانتخابات فنحن نخالفه. يعني القضية ليست قضية نهضة أو حزب تحرير أو غير المسميات، هذه قضية مبدئية بالنسبة لنا، لا ندخل في هذا، لنا أدلتنا الشرعية، ليس هذا مجالها لطرحها. إذا قضية الانتخابات بالنسبة لنا شنو موقفكم منها؟ الانتخابات؟ لا، نحن نرفض الانتخابات. هناك من يقول أن هناك أنكم بصدد إصدار فتوى تحريم الانتخابات أو ما شابه ذلك. من الذي يصدر فتوى؟ حركة سلفية أو التيار التيار السلفي، ما يسمى بالسلف الجهادي، وأنا لا أحب هذه التصنيفات وهذه المسميات. نحن نتكلم تحت شعار أنصار الشريعة، نحن نتكلم تحت هذا الشعار، وأجرينا ملتقى باسم هذا الشعار تحت ملتقى أنصار الشريعة. نحن في أنصار الشريعة موقفنا من الانتخابات موقف شرعي، ليس في الانتخابات فقط. نحن أي قضية تطرأ علينا في هذا الزمان أو في غيره، هذا الأصل في المسلم، أن أي قضية تطرأ على الأمة لا يقدم فيها ولا يؤخر حتى ينظر موقف الشرع منها، فإن وافقت حكم الشرع بالوجوب أو الندب أخذنا بها، وإن عارضته فإننا نخالفها ولا نأخذ بها. بالنسبة لنا قضية الانتخابات نحن لا ننتهجها ولا نتخذها ولا نتبعها. ثم ننتخب من؟ فرض من سننتخب؟ الكل، لا يوجد من يدعو إلى الإسلام، لا يوجد من يدعو إلى شرع الله، لا يوجد من يدعو إلى تحكيم كتاب الله. لذلك حركة النهضة، حتى حركة النهضة ألا تتابع تصريحاتها؟ أنا في إحدى الحوارات قيل للغنوشي: وإذا قلبتم الفيستة، يعني شددتم الحكم قلبتم الفيستة وطبقتم الشريعة، قال: قولوا لنا كما قلتم لبن علي ديغاج. وأحسبه صادقا أنه لا يخادع الناس. وأظن أنه أول تصريح له لما نزل في المطار في تونس قال: لا مجال لتطبيق الشريعة في تونس. هذا رأيه يلزمه. بالنسبة لي أتكلم عن نفسي، أتكلم عن من يحمل فكري ومنهجي. نحن لا نؤمن بهذه الانتخابات ولا نؤمن بهذه الطريقة، ولا نرضى بأن نضع أنفسنا نحن من ندعو لشرع الله مع من يدعو إلى الكفر وإلى الإلحاد واللائكية. ودين الله خذها مسلمة، دين الله ملزم، ودين الله أرفع من كل شيء. فكيف أنزل المنزل من عند الله أنزله للاختيار بينه وبين الكفر، بينه وبين اليسارية، بينه وبين الإلحاد، بينه وبين القومية. دين الله لا يوضع في نفس المستوى حتى يختاره الناس. نحن وقفون عند حكم الله سبحانه وتعالى، لا نتجاوزه ولا نتعداه. شكرا لك، وإن شاء الله نكون حوار ذا هو صفحة جديدة.